هو انا بدخن بدخن كتير؟ معلش بس اصل انا قلقان اوي وانا قلقان وانا بدخن كتير وانا قلقان وانا بدخن كتير اوي. لا قصدي يعني لما بكون قلقان بدخن كتير. انا بخاف انام، بخاف انام لحسن تحصل لي حاجه وانا نايم. وبعدين انا ممكن اموت، ماخدش بالي اني بموت. اصل انا عندي اسمها ايه دي؟ عندي فوبيا. ساعات كده بخاف لحسن يجيلي يجيلي السرطان في المخ. بخاف يجيلي هو سرطان في المخ ومعرفش اني عيان غير لما اموت. آسف، ده غصب عني، أنا مش ضعيف ولا جبان، أنا بس خايف أكون لوحدي بس، والله خايف أكون لوحدي.